السلام عليكم، أهلا بيكم. معاكم كريم. في البداية بتمنى لكم يوم سعيد. في ليلة مظلمة ريبيكا بنت صغيرة كانت بتبص من الشباك وشافت قارب أخوها في حمام السباحة، فحاولت تروح وخدت الشفشة علشان تجيب القارب، بس في حاجة سحبتها جوه المية وفضلت تفلفص تحت المية لحد ما شافت أمها بتمدلها إيديها فراحت ناحيتها، لكنها لما بتطلع فوق بتلاقيها اختفت فجأة. هوب سحبتها حاجة لجوه المية وبتختفي. وبعد مرور السنين بنتعرف على عيلة ري، لاعب كرة قاعدة بيتصاب وبيحاول يشوف بيت جديد لعيلته مع مراته إيف وبنته ليزي وأخوها إليوت. وأثناء ما بيتفرجوا على بيت فيه حمام سباحة بيشوف ري حاجة غريبة جدا، كورة قاعدة في الحمام وبيحاول يجيبها لكنه بيقع جوه الحمام وحاجة بتسحبه لتحت. وبيشوف ماضيه قدام عينيه لما كان لسه واقف على رجله وبيلعب، وبيخرج على آخر لحظة قبل ما نفسه يتقطع وفي إيده الكورة. ولما بيروح المستشفى بتقترح عليه الدكتورة علاج طبيعي زي المشي أو اليوجا أو السباحة. بالتالي بيقرر ري إن هو ياخد البيت ده اللي فيه حمام سباحة. وبتروح ليزي لمدرستها الجديدة وبتتعرف على رونان الواد الشقي ده، حب من أول نظرة ولا إيه؟ بس أثناء ما هما بينضفوا الحمام بيلاقي ري البلاعة مسدود وبيحاول يدخل إيده وينضفها لكنه بيتعور جامد والحمام بيرجع عليهم بشكل مقرف أوي. فبيجيبوا حد متخصص يشوفوا إيه المشكلة، وبيقول لهم الحمام ده منفذ على المياه الجوفية، مية الينابيع اللي بتحافظ على الشباب وليها قدرات علاجية كبيرة، واللي حصل ده شيء طبيعي جدا. وبينضف لهم بعدها الحمام. لكن في ليلة ما بتقرر إيف تسبح شوية كده في حمام السباحة، لكنها بتلاحظ القط جعفر مقلقان ومتوتر بس مش بتاخد في دماغها، لكنها بتتخيل بجوزها. بس لما بتبص تاني بتلاقيه اختفى تماما ويبدأ نور حمام السباحة يرعش، فبتخرج بسرعة وبتروح لجوزها لكنه نايم، ووجودها بيقلقه وبيصحيه. وبتسأله انت يا راجل كنت عند حمام السباحة؟ لكنه بيقول لها والنعمة على عينيا لا. بالتالي بتقترح ان هم يركبوا غطا الحمام السباحة. واثناء ما جعفر قاعد على زحلقة الحمام بيشوف قارب اخو ريبيكا وبيزمجر عليه، لكنهم الصبح بيلاقوا جعفر اختفى والضوء بتاعه في البسين، لكنهم مش بيحطوا في دماغه اكيد ما غرقش، هو وقع وجري وهيلاقوه. وبيكتشف ري ان ايده خفت وهي كانها معجزه. وبيبدا ري يقضي وقت اكتر في حمام السباحه وبيروح المستشفى ويعمل اختبارات، وبيكتشف ان مش ايده بس اللي اتعالجت، لا اصابته كمان بدات تتحسن وبيتعافى فعلا. وده بيخليه يتاكد ان حمام السباحه عنده قدره فعلا على العلاج، وده بيخليه يقضي وقت اطول واطول في حمام السباحه. واثناء ما الواد اليوت بيلعب في الميه بيلاقي حد بيرميله العملات النقديه. في البدايه بيفتكر ابوه لكن مفيش حد اصلا، وبيفضل يمشي يجمعها ويوصل لعمق اكبر واكبر واكبر. وبيشوف واحده بتكلمه لكنها بتختفي، وبيفتكر انها اخته وينادي عليها لكن محدش بيرد لحد ما بيسمع صوت ريبيكا وبتقول له انا بدور على مامي. وبيلاقي دميته وبيحاول ياخدها لكن الشبح بيقفش فيها فبيسيبها له ويجري ويروح على امه ويقول لها في بنت واسمها ريبيكا، لكنها لما بتخرج مش بتلاقي حد اصلا. واثناء تدريب ابنه في المدرسه بيجرب يلعب تاني لكنه بيقص بيصمم يجرب تاني، وكانه بيستمد قوته من حمام السباحه. بيضرب الكوره بقوه لدرجه ان هي الكوره بتتفتق، وبدا خلاص ري يقضي يومه في حمام السباحه. وبالليل بيخرج مع مراته علشان يتعشوا بره، بس البت ليزي بتلعب بديلها وتعزم رونان على حمام السباحه، والاتنين في حمام السباحه جاست تشيلين كده بيلعبوا استغمايه. لكن رونان بيخرج من الميه ويسيبها وتقول له خلاويس، بس في شبح بيقول لها لسه وبتقرب منه اكتر واكتر وهي فاكران رونان وبتقول له خلاويس، فبيقول لها لسه، فبتغوص وراها لانها متاكده ان رونان، وهي كأن عمق الحمام السباحه خدها لعالم تاني لحد ما بتشوف الشبح بعينها وتحاول تطلع بسرعه، لكن بتكتشف ان هي وصلت لعمق غريب وبتخرج مرعوبه من الميه. ولان اخوها شاف ازاي خرجت مرعوبه من الميه بيقول لها لازم نصارح باباهاتنا بان الحمام مسكون، لكنها بترفض ده بما ان ابوها بدا يخف فعلا وامها بدات تفرح بحياتها وهي كمان لقت رونان. واثناء ما بيقيموا حفله في بيتهم رغم قلق ايف لانها مش مطمنه لحمام السباحه، كان جوزها بيلعب مع ابن صاحبه في حمام السباحه، وهي بتحاول تعرف من وكيله العقارات في المنطقه حكايه البيت، وبتقول لها بصي يا اختي صاحبه البيت اللي قبليكي من 15 سنه بنتها غرقت في الميه ومن ساعتها حمام السباحه مقفول، وهو ده كل اللي اعرفه. بس فجاه ري بينزل للغميق وبتطلع ماده سودة ما مقرفه بتستحوذ على ري اللي ماسك في الواد، والواد خلاص
بيغرق، وبيشوفوا إليوت ويجري على أمه وأبو الواد بيطلعه من المية. حتى ري كان هيغرق، وبتقرر إيف يسيبوا البيت يابا في التو واللحظة رغم رفض ري، لكن بمجرد ما بيركب العربية بيتخنق وكان خلاص هيموت. بالتالي بيرجعوا للبيت، وبتفضي إيف حمام السباحة من المية، وبتبدأ تدور وتبحث في الموضوع، وبتكتشف إن مش ريبيكا بس اللي اختفت، لا ده في ناس تانية كمان اختفوا يابا. وبتعرف عنوان البيت أم ريبيكا، وبتقرر تروح لها يمكن تعرف حاجة، وبتقول لها إن حمام السباحة ده كان ينبوع مقدس زي بئر الأمنيات، بس كل أمنية في المقابل بتحتاج تضحية. ما تلاقيش على جوزك لأنه الوعاء اللي طلب أمنية وهي إنه يخف، بس في المقابل هياخد الواد ابنه بمجرد ما تفوق المية. وبتتحول وتقول لها ده اللي حصل لابني العيان، كان لازم أنقذه مقابل إن أنا أضحي ببنتي. ما تلاقيش كل حاجة هتنتهي قريب. وفي الأثناء المية بتفوق فعلا، وري بيتحول تماما وبيستحوذوا عليه، ويبدأ حمام السباحة يتملي تاني بالمية. وبيشوف إليوت إن المية بدأت تلعب، وبيسمع إليوت صوت القط جعفر، وبيطلع يدور عليه وبيلاقي عوامة وز وصوت جعفر جاي من عندها، فبيطلع على زحليقة حمام السباحة ويحاول يوصل لها، بس بيظهر الشبح ويفرقع العوامة ويقع الواد في المية، وغطا حمام السباحة بدأ يتقفل. وبتشوف أخته وتجري عليه وتحاول توقف الغطا لكن مش بتقدر، بس فجأة بتظهر أمها وتساعدها وتكسر الإيد وتقول لها اطلبي النجدة يا باه، وتنط في المية عشان تنقذ الواد. وبتجري ليزي على البيت لكنها بتتكعبل في المية وتقع، ولما بتقوم بتلاقي ابوها بدأ يتحول، وبتحاول تتصل بالنجدة لكنه بيضربها ويمسكها من شعرها ويكركرها لكنها بتفلت منه، وتجري ويقول لها خلاويص. وفي الاثناء بتوصل ايف لاعماق اعماق الينبوع لحد ما بتوصل لابنها وتاخده في حضنها وتحاول تطلع بيه، لكن كل الاشباح اللي خدوا من الينبوع بيطردوها، وبيقع منها الكشاف وبتتوه ومش عارفه تروح فين. بس بتظهر لها ريبيكا وترمي كوين، وبتكتشف ايف ان هي كانت بتغوص لتحت مش بتعوم لفوق، وبتشوف فتحة حمام السباحة وتقوم ناحيتها وتخرج اخيرا بالواد لكنه ما بينطقش. وبيظهر ري وبتحاول تستعطفه لكنه بيقفش في رقبتها ويرفعها لفوق، وبتيجي ليزي وتضربه في رجليه وبتنزل عليه بالمضرب تفرفره، وبيحاولوا يفوقوه ويقولوا له في روح قفشه فيك يا معلم، وبيفتكر لحظاته الجميلة مع عيلته وبيفوق فعلا ويرجع المية السود. وبيفوق إليوت ويحاولوا يخرجوا بيه لكن المية بتخنقه ويتحول لون حمام السباحة للأسود. بالتالي ري بيدرك إن الينبوع محتاج تضحية لأنه بالفعل عالج ري، فلازم في المقابل يتم التضحية بحد. فري بيقرر ينزل حمام السباحة ويضحي بنفسه علشان حمام السباحة يسيب ابنه. وبمجرد ما بيختفي ري مية الينبوع بتلقط خاملة لحد ما تسحب حد تاني وتحقق له أمنية. وعلشان ما يتكررش الموضوع مع عيلة تانية بيقرروا يردموا على حمام السباحة ويفضلوا عايشين في البيت عشان محدش تاني يطلب أمنية من الينبوع ويصحي المياه الراكدة من جديد. هل عجبكم الفيلم ولا لا؟ يا ريت تقولولي تحت في التعليقات. لو عجبكم الفيديو ده بقى متنسوش تدوسوا لايك وشير للفيديو عشان نوصل لعدد أكبر من الناس. ولو عجبكم المحتوى بتاعي متنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان ما يفوتكوش أي فيديو. ولو بتابعوني على الفيسبوك اعملوا لايك وفولو للصفحة، وادعوا لأهلنا في غزة عسى أن تكون ساعة استجابة. بس ما تخلوش أي فيلم أو أي فيديو يلهيكم عن الصلاة وعبادة ربنا. خلاص كده فيديو خلص، اشوفكم في فيديو جاي. سلام عليكم.